السلام عليكم اخواني الكرام، مساكم الله بالخير. بفضله تعالى سيتم ارسال هذا الفحل الى المملكة العربية السعودية الى الاخ والصديق عبد الله عبد العزيز البخيت ابو عبد العزيز. اخواني الكرام، ابو عبد العزيز حجز قبل تقريبا سنة اخت هذا الفحل ام واب، طيره انتاج حاليا هي عنده. اما هذا الفحل فحجز فرخ بعد ما تم اكتمال تجهيزه، تم تأجيل إرسال هذا الطير لأنه كانت الأجواء حارة، وهذا الفحل حاليا جاهز راح يتم إرساله إلى المملكة العربية السعودية. أخونا العزيز أبو عبد العزيز أحد هواة ومربي حمام الزاجل وأحد أبطال النقاط المشتركة، وهو بطل نقطة الرياض الدولية. نسأل الله أن يبارك لك أخي، تشوف الخير والبركة بهذا الطير الأصيل. هذا حفيد مباشر للبيسكتل من ناحية الأم ومن ناحية الأب، double بيسكتل. صلوات على محمد وآل محمد. هذا طبعا أبوه إخواني، هذا ابن أولمبك بيبا بطلة بلجيكا وابن بيسكتل، وهاي الأم بالنسبة للفحل اللي تشوفونه، هاي أمه، هاي بت شكر على البيسكتل، وهذا ابن بيسكتل على الأولمبك بيبا، وهذا المعدل هو ابنهن. هذا الطير الثاني اللي تم ارساله الى المملكة العربية السعودية، الاخ العزيز عبد الله عبد العزيز البخيت. تستاهل الف مبروك ومن الله التوفيق. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، صلوات على محمد وال محمد. طبعا راح اكتب لكم اسم هذا الطير. ابو عبد العزيز سمى هذا الطير تسميه حلوة، راح اكتب لكم بالمنشور ان شاء الله اسم هذا الطير. هذا راح يروح الى السعودية. مبروك.